يوم إعلان تأسيس حزب الجمهورية الثالثة اللي تحصل على التأشيرة يوم 2 فيفري سنة 2022، واللي بدينا خدمته وتحضيره من سبتمبر اللي فات. يعني وقت السيد رئيس الجمهورية عين حكومة السيدة نجلة بودن، بحكم تجربتي وخبرتي في إدارة المشاريع الكبرى وفي المشاريع الكبرى وفي الاقتصاد، قيمت الحكومة هذه وعرفت اللي هي الحكومة هذه باش تفشل اقتصاديا، وباش تصبح جزء من المشكل وليس جزء من الحل، وباش تعطل مسار الإصلاح اللي بدا في 25 جويلية. يعني الواحد كي يحل شوانت متاع إصلاح دستور وقانون وقضاء، لازم الاقتصاد يكون ماشي، لازم على الأقل التوانسة يكونوا في وضعية كي مش مرتاحة، على الأقل وضعية غير كارثية كما الوضعية اللي عايشينها اليوم.